لامور كي دايرين؟ نتمنى تكون صحتكم على خير وبخير. كي داير الجو عندكم؟ الحراره الموت. نتمنى تكونوا على خير وبخير. بالنسبه للوصفه ديال اليوم انا غادي نشارك معكم واحد القالب ديال الحلوى ديال العيد الميلاد بطريقه عاديه وجد سهله، يمكن لاي واحد ولاي وحده مبتدئه يمكن ليها تصايبها. فقط غادي نحضروه من الكيك ديال الشوكولا، وتتبعوا معايا طريقه التزيين حتى لاخر الفيديو. اذا بلا ما نطول عليكم غادي نحتاجوا 4 ديال كيسان ديال الدقيق، كاس ديال العنبه، دقيق ابيض او طحين فورس، 4 ديال البيضات كيف ما كتشوفوا متوسطين الحجم، وغنحتاجوا جوج خمارات ديال الحلوى، جوج ديال الشوكولا كيف ما كتشوفوا ديال الكاكاو، ووحده ديال لافاني. بالنسبه ديال لافاني 7.5 غرام كيف ما كتشوفوا معايا، وديال الشوكولا 7 غرام الوحده كيف ما كتشوفوا هنايا. غنحتاجوا جوج. وبالنسبه للخماره ديال الحلوى 8 غرام، غنحتاجوا جوج حتى هما. غنحتاجوا الياغورت، انا هنا درتو بنكهه ديال الكوك، يمكن لكم تختاروا نتوما ياغورت باي نكهه بغيتو. وغنحتاج اذا كنبداو كيف ما كتشوفوا دائما كنبداو بالتطراب ديال البيض. انا هنايا درت دوك 4 البيضات كاملين كنخلطوهم بهذا الشكل حتى كيبقاو يبانوا لنا دوك الفقاعات ديال البيض، وكنبداو نضيفو داخل المقادير. حنا دائما كنعكزو في اعياد الميلاد وكنتفاداو اننا نصنعوا الكيك بيدينا، مع انه كيكون شي حاجه سبيسيال بالنسبه للناس اللي عزاز علينا، يعني كتكوني خدمتيها بواحد الحب وصايبتيها سواء لولادنا او الازواج او الاخ او الاخت او الام، يعني كتكون شي حاجه او لا علاش لنفسنا نيت كتكون شي حاجه سبيسيال، يعني كنفرحوا براسنا علاش لا. وكيتقام رخص من ديال المحلات وبنكهه زوينه، وكتكوني مصايباه اهم حاجه على يديك، كتعرفي شنو درتي فيه وكتختاري النكهات اللي بغيتي. اذا كيف ما كتشوفوا هنايا بداو كيتشكلوا دوك الفقاعات، فانا كنضيف كاس ديال العنبه ديال السكر سنيده وكنخلط. من بعد ما ندمج لنا هاد المكونات كنضيفوا ملعقه كبيره ديال الخل مع قبصه ملح، بطبيعه الحال كنخلطو مزيان. كاس ديال العنبه ديال الزيت، كنضيفو كوب ديال العنبه ديال الكركاع وكوب ديال العنبه ديال الشوفان، من بعد كنضيفو سكر سنيده عفوا سكر الفاني، اذا الغزالات ديالي من بعد ما ضفت انايا خمارات ديال الحلوى وضفت لي ساشي الكاكاو. فقط غير ملاحظه بالنسبه اللي ما عندوش هاد لي ساشي الكاكاو يمكن له يستعمل فقط داك الشوكولا اللي كنخلطو مع الحليب،
اولا البودره ديال الشوكولا راه كتباع عند مالي الحلويات، يعني غير ما تعكزوش. اللي ما عندوش متوفر فقط يعوض حاجه بحاجه، وان شاء الله يوجد الكاطو دانيفرسير راسو وفي دارو ويفرح به ولدو او زوجو او الام ديالو او علاش نفسو نيت هو. كناخذوا هكا مول ديال الحلوى كيف ما شفتوا معايا. انا خديته هنا دائري، يمكن لكم تستعملوا المول اللي كيعجبكم اولا اللي متوفر عندكم. هنايا انا دهنته بشويه ديال الزبده ودرت فيه شويه ديال الدقيق، يعني بالطريقه العاديه فقط باش ما يلصقناش الكيك. اللي عنده ورق المطبخ او لا بابي كويسون يمكن له يستعملوا على القالب ديال الحلوى ويصب بعد ديك الخليط ديالنا ديال الكيك. اذا انا غادي نصب الخليط ديال الكيك هنايا في المول ونتلاقاو باش نشوفوا التتمه ديال لا فيديو. اذا كندخلوا الكيك ديالنا على درجه حراره ديال الفرن 180 درجه المده ديال 20 دقيقه حتى ل 30 دقيقه. بطبيعه الحال كنشعلوا الفرن من الفوق ومن التحت وكنتسناو على الكيك ديالنا حتى يطيب، ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا هذا القالب ديال الحلوى. اذا ميز عمور بعد ما كيوجدنا القالب ديال الكيك كنقبوه، كنديروا واحد السيرو. انا درته هنايا بالقهوه كيف ما كتشوفوا، الماء دافي مع القهوه. يمكن لكم تستعملوا فقط السيرو العادي، يعني الماء والسكر او الماء بالنكهه ديال الفاني ماشي مشكل. كنديروا تقيبات هنايا في هذا الكيك كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل باش كيدخل لنا هذا السيرو مزيان، وكتجينا هاد القالب ديال الحلوى هشيش ورطب ويمكن لنا نشكلوه كيف ما بغينا. يعني هذا فقط الاول، البدايه الاولى ديال الكيك ديالنا او قالب الحلوى ديال عيد الميلاد. كيف ما كتشوفوا انا هنايا درت له هاد التقبات بحال هكا بهذا الشكل، راه واضح جدا، وكنسقيه بداك السيرو اللي عندي حتى كيدخل فيه مزيان كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. انا هنا تعمدت ندير هذا بنكهه القهوه حيت الكيك ديال الشوكولا يعني كتواتى هاد النكهه معاه. كنخليه تقريبا كيف ما كتشوفوا انا فرغت تقريبا هذا الكاس الصغير كامل سقيت به. كنخليه لمده ديال 5 دقائق حتى ل 10 دقائق. السلام عليكم مي زامور. اذا نكملوا التزيين ديال الكيك. بالنسبه للتزيين انا اختاريت باش نخدم دوك الطبقات ديال التزيين بلا كريم تشيزي. بالنسبه لا كريم تشيزي غنحتاجو الخلاط الكهربائي بطبيعه الحال هو اللي غادي يخدمها لينا. غادي نحتاجو الكاس ديال الحليب تقريبا 2 كيسان ديال العنبه هنايا ديال الحليب، وغادي نحتاجو اي نوع ديال الفرomage ديال اللي كيكون هكا عاقد. انا هنايا درت هادو اللي متوفرين اللي لقيت، يمكن لكم ديروا اي واحد عندكم. وخديت هنايا 4 ديال الفرماج كيري. اذا نبداو على بركه الله. اذا كيف ما كتشوفوا معايا انا هنايا ضفت جميع المكونات كلهم في دقه. غادي نخلط نبدا نحرك الخلاط الكهربائي باش ما يديرش صداع، ونتلاقاو من بعد ما توجد لنا الكريمه ديال التشيزي. اذا كيف ما كتشوفوا انا من بعد ما خليت الكيك حتى ارتاح في الثلاجه قسمته بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا هو كيجي رائع. وهذا التشيزي اللي صايبنا انا وياكم غادي نبدا نحطو على الكيك. اذا كنعمر به هاد الطبقه اللي الوسط بهذا الشكل.
كيف ما كتشوفوا معايا انا من بعد ما درت هذه الطبقه كنعاود نضيف الاخرى وكندير نفس الشكل. كنعاود نضيف هذه الطبقه من الفوق بهذا الشكل هذا وكندخلوها حتى كتبرد في الثلاجه لمده ديال ساعتين، ونعاودو نتلاقاو باش نكملو التزيين ديال القالب الحلوى ديال عيد ميلاد. اذا من بعد ما خليت الكيك ديالنا او قالب الحلوى كيبرد في الثلاجه جبدتو باش نكملو التزيين ديالو. للتزيين غنحتاجو هاد الشوكولا اللي سبق لي وجدته معاكم درتو في الفريغو في دوك القالب ديال الشوكولا. يمكن لكم تستعملوا اي شكل ولا اي بسكوي ماشي مشكل. ولا التزيين احتاجيت هاد العقيق ديال الحلوى كيف ما كتشوفوا، شويه ديال الكوك وورقه قطعتها بحال هذا الشكل. يمكن لكم ديروا لا تخلي بغيتو على حسب الرغبه. يعني انا ديما كنجي لكم بافكار بسيطه جدا يمكن لاي واحد يحضرها. و داك التشيزي اللي سبق وجدنا درتو في هاد الجيب حلواني كيف ما كتشوفوا معايا، والشوكولا مذوبه شوكولا سوداء درت معاها قطعه ديال الجيلاتين باش توقفوا ليا شي شويه ما يجيش سايح. كيف ما كتشوفوا ها هو كيبان هنايا راه ثقيل شي شويه. اذا نبداو بسم الله. البدات ديالي بعد ما ذوقت الكيك ها هو كيجي على هذا الشكل. كيف ما كتشوفوا صبيت ديك الطبقه ديال الشوكولا الفوق ودرت هاد الشوكولات اللي كنت صايبته ديجا في الثلاجه كان عندي. كيف ما شفت معايا ذوقت به هنايا. هاد الكويرات اللي درت هنايا بيض هما ديال داك التشيزي اللي درت في جيب حلواني. وهذا هو الشكل النهائي ديال قالب الحلوى. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وبصحه وراحه. ما تنساوش تتبعوا معايا تتمه في الفيديو ديال اجواء عيد الميلاد. هنايا صايبت واحد الجو فريز كيف ما كتشوفوا بالنكهه ديال جوز الهند. درت فقط الفريز الحليب واستعملت نصف كاس ديال زيت جوز الهند للاكل وحصلت على هذا الخليط. السلام عليكم الغزالات. بالنسبه للوصفه ديال اليوم هذه تتمه ديال التحضيرات اللي حضرت لانيفرسير. دونك غنحتاجو غادي نديرو واحد لي طارت بالنكهه ديال السيترون ومزوقين بالشوكولا. غادي نحتاجو البسكوي كيف ما كتشوفوا مهرمش بهذا الشكل. غادي نحتاجو الكاس ديال الزبده مذوبه وغادي نحتاجو لا كريم باتيسيير سهله التحضير ما تخلعوش من السميه. يعني سهله بزاف. انا غنوريكم الطريقه فقط تبعوا معايا الفيديو. وغادي نحتاجو القطع ديال السيترون هكا مقطع، قطع الحامض حامضه صغيره مقطعه بهذا الشكل، ودوك الحبيبات ديال الحلوى اولا اي نوع ديال الشوكولا، لي بيبي شوكولا اولا لا فيرميسيل اللي بغيتو. بطبيعه الحال غنحتاجو لهذا المول. انا درت فيه هنايا هادو باش غيقبط ليا لا فورم مزيان وما يلصقش يجيني ساهل باش نبغي نجبدو. اذا نبداو على بركه الله. اذا كيف ما كتشوفوا انا استعملت داك البسكوي وصبيت عليه ديك الزبده خلطته مزيان حتى جا بهذا الشكل هذا. بالنسبه لا كريم باتيسيير راه كتباع هذه في المحلات. ها هي ديال لا كريم باتيسيير. ها هي الطريقه ديالها راه موضحه بطريقه عاديه وسهله.
بالنسبه لي زيتاب ها هما كيف ما كتشوفوا دايرينهم هنايا في هاد لا كريم باتيسير. سهله التحضير وكتجي هائله، فقط غير تبعوا المقادير، فقط غير تبعوا المقادير و غادي سمحوا لي برزتني ولدي، سمحوا لي بزاف. المهم نعاود معكم، هذه هي لا كريم باتيسير كيف ما كتشوفوا كتباع في المحلات، سهله التحضير. هنايا الطريقه هي مفصله هنايا، يعني واضحه جدا جدا، وكتحصلوا بها على هذا الشكل هذا، كتولي بهذا الشكل عاقده كيف ما كتشوفوا، وكتجي سهله. كتخليوها حتى كتبرد كيف ما كتشوفوا هنا معايا. انا راه خليتها حتى كتبرد حيت ما خاصكمش تستعملوها وهي سخونه. اذا نبداو على بركه الله. انا هنايا خلطت كيف ما شفتوا معايا البسكوي مع ديك الزبده اللي مذوبه، تقريبا كاس ديال الزبده ديال العنبه مذوب. وبالنسبه للبسكوي زلافه صغيره ديال البسكوي. بغيتو تضاعفوا الكميه على حسب الكميه نتوما اللي بغيتو. اذا كيف ما كتشوفوا معايا كنهزوا واحد شويه بهذا الشكل هذا، كنحطوا هاد القوالب انايا اللي صاوبت، كنجيبوا شي كاس باش كنضبطوا، ضروري تضبطوا عليه حيت غادي تدخلوه للثلاجه لمده ديال ساعه ديما كانا. خاصو يكون شد راسو من تحت، ضروري يكون قبط راسو. اذا كتشوفوا كيف ما درت انايا بهذا الشكل، كنضغطوا عليه مزيان. نعاود معكم واحد اخر بهذه الطريقه، كنحطوا شويه ديال البسكوي مع الزبده هنايا وكنضغطوا عليه كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا بالكاس. كنحاولوا نضغطوا مزيان حتى كتعطينا واحد الطبقه شويه سميكه بهذا الشكل مامي. وكنستمر اذا بعد ما خليناهم شويه في الثلاجه مده ديال 5 دقائق حتى 10 دقائق حتى كيشدوا راسهم. ما كندخلوهمش في الفران، كندخلوهم للثلاجه بما كيشدوا راسهم. وكنحطوا عليهم هاد لا كريم باتيسير اللي سبق لينا حضرناها من قبل. كيف ما كتشوفوا حتى كنشكلوا بهذه الطريقه هذه حتى كنغطيو على الوجه كامل، وكنزوقوا بداكشي اللي متوفر عندنا، مثلا طرف ديال السيترون، وكنضيفوا عليه هاد لي بيبي شوكولا بهذا الشكل، او كنديروا الحبيبات ديال الشكلاط. اذا كنستمروا بهذه الطريقه انا على ما ننتهي ان شاء الله. وبقاو معايا حتى النهايه ديال الفيديو باش تشوفوا هاد لي طارت كي كيجيو راقيين ورائعين بطريقه جد بسيطه. اذا نخليكم معايا حتى النهايه ديال الفيديو. اذا الغزالات كان هذا هو الشكل النهائي ديال لي طارت اللي قدمنا اليوم بنكهه سيترون والشوكولا. كيف ما كتشوفوا معايا جاو هائلين ولداد، وفي التقديم كيجيو رائعين كيف ما كتشوفوا معايا. اذا انا مي زامور كيف ما قلت لكم هذا هو الشكل النهائي ديال دوك لي طارت اللي صايبنا بلا كريم باتيسير وغير بالبسكوي. كيف ما كتشوفوا معايا انا هنايا ذوقتهم بالشوكولا ودرت فيهم هاد شويه ديال السيترون، طريفه السيترون. وهاد الحبيبات يمكن لكم تزينوهم حسب الذوق والرغبه ديالكم، لكم تزينوهم غير بشويه ديال لي فروي او لي فروي كونفي او لي فروي سيك، يعني كيبقى لكم نتوما الاختيار بطبيعه الحال في التقديم النهائي. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه، هي بارده كيف ما كتشوفوا. انا غنقرب لكم، نحاول نقرب لكم لا فيديو باش تشوفوا البسكويت تحت كيفاش كيجيو هائلين ولداد. ما تنساوش الا عجبتكم الوصفه ديالي تبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم. وشكرا بزاف، كنحماق عليكم. وتبعوا معايا تحضيرات ديال عيد ميلاد، طريقه بسيطه جدا جدا جدا
وكيجي رائع وراقي. بالصحه وراحه حبوبات ديالي. اذا ميزامو هذه هي الطبله اللي درت لانيفرسير ديال الزوج ديالي، وهذا هو الكاطو اللي شاركت معكم. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا، وهادو هما دوك لي طارت اللي كنا درنا بلا كريم باتيسير، كيجيو هائلين. هادو دي فوري نوار حتى نشاركهم معكم ان شاء الله. ما بغيتش نطول عليكم لا فيديو، فقط اختصرت بزاف، يعني شي حاجه بسيطه وكتجي رائعه. نتمنى نال الاعجاب ديالكم.